بكم. غادي ندير لكم حريره هذيك اللي بغيتوها بالحبوب الكينوا. هاهم معنا، هادو هما الحبوب، شتيها؟ حبوب الكينوا والمايزينا. ما نديش الفرينة. اللي ما راش باغي يدير هادو يقلع هادو ويدير فرينه، هذه هي. بصح انا غادي نديرها لكم حبوب الكينوا. اللي راهم باغيينها هيا انا اللي كلاوها عندي عجبتهم بزاف وما ضرتهمش، وثاني صحية. ها حبوب الكينوا، الزنك، ماشي زنك طبيعي. هذه هي، شافيها، شوفي ما فيها والو وطيب لك ليه ليه. عندك هنا راني جايبه 3 حبات تاع بصل، هم voilà، parce que الحريره تبغيها بصل، هم لا قطعتهم. وهادو عيدان تاع القزبر، قلعت الورق تاعهم ها voilà وحزمتهم، زدت وحده تاع الرند. هادو حبيبات تاع الطوماطيش، جبت 3 حبات يكونوا كبار قطعتهم. في les épices قلت لك حريره هي غير les épices. هاي مغرفه كبيرة تاع فلفل عكري، شوية تاع سكنجبير، الملح، كركم، الحرور، وعود تاع قرفه. ها voilà عود تاع قرفه. قرفه راني وريت لكم المليحه اللي تكون كلاغ وتكون خفيفة، وهذيك اللي تلقيها foncée غير ما دوريش بها، ما تشريها ما والو، راني قلت لك. ها voilà. وهنا مغرفه تاع كروية، مغرفه كبيرة نصها عمرتها تاع كروية، وزوج حبات تاع التمر. ها voilà، زوج حبات تاع التمر بيهم بالعلفه تاعهم. وهنايا اش ندير فيها؟ مغرفه تاع السمن، ما ندير لا زيت لا لاخر لا والو، مغرفه تاع السمن. هذا سمن بيتي، خدمته في البيت انايا. هادو بالنسبة للحريره. ها وفي العقدة تاع الحريره اش راني دايرة؟ كمشه تاع القزبر، ها ولا قلت لك ورق السيقان درتهم هنايا وحزمتهم، والورق هماله، الثوم، الكروية، وهذا راس الحانوت خاص بالحريره. شوفي هذا راس الحانوت رائع رائع رائع، كي ديريه تمد لك ديك الريحة تاع اللي تشميها في العراس. قلت لك الحريره غير les épices هي اللي تردها لك مليحة. وهادو زوج مغارف تاع الخل، هنا 3 مغارف تاع مايزينا. قلت لك انا غادي ندير حبوب الكينوا والمايزينا، دوك تشوفوا العقدة اللي غادي نديرها من التالي. دوك غادي نوريكم كي غادي ندير الحريره. غادي ندير كلشي بارد في البارد. شنو قلت لك؟ قلت لك ديك الطوماطيش هاي قطعتها. شنو الطوماطيش؟ خصك ديري كمية شوية مليحة بهاد الحريره كيما هكا، ها voilà. ونجيب هادوك البصلات اللي قلت لك مع ديك الربطه تاع القزبر عيدان تاوعه، وحده الا تكون تاع الرند كيما هكا. ندير كلشي هنايا، ها هو. هنا في les épices شا قلت لك؟ هاي الا قلت لكم غرفة تاع السمن، انا هذه تاع البيت خدمتها في البيت، بصح تبغي تشري ديري، ما ديري لا زيت لا والو. هاي لا غرفة تاع السمن نديرها هنايا، ما نعمرهاش، شتيني ما عمرتهاش مليح، نديرها هنا تمد الحريره بنه مليحة كيما ها. وهنا في les épices راني قلت لك زوج حبات تمرات بيهم بالعلفه تاعهم، عود تاع قرفه ما يكونش كبير، قلت لك تكون كلاغ هايلة وتكون خفيفة. هنايا الملح، شوية تاع سكنجبير، مغرفه كبيرة تاع فلفل عكري احمر من النوع المليح، شوية تاع الحرور، وهنايا كركم، وهذه كروية مغرفه هذه كبيرة نصها. ندير كلشي هنايا كيما هكا، قلت لك بارد في البارد هكا. هاك شنو ندير؟ ندير الماء، ندير شوية تاع الماء ونحطها فوق النار تطبخ شوية. راني رميتها فوق النار طيب، ما تبطاش. شوفي ربع ساعة تبلعي على الكوكوطه، ربع ساعة صاي طابت، ما فيها لا لحم لا والو، ما فيهاش لحم، بصح بالحبوب الكينوا ما تامنيش، تحسبي راكي دايرة اللحم ولا. هذا فيه فوائد، فوائد كبيرة كبيرة. c'est vrai شوية ثمن تاعه باهظ، بصح غادي تشريه ما ديريش كمية كبيرة. ها قلت لك انا راني جايبه 3 مغارف هادو كبار. هذه هي. دوك شنو غادي ندير؟ نجيب blender. قلت لك هذه العقدة تاع الحريره، شافيها فيها دوك وريقه تاع القزبر، قلت لك العيدان درتهم في الحريره، مغرفه صغيرة تاع الثوم، ها voilà انا رحيته، مغرفه صغيرة تاع كروية، وهذه مغرفه كبيرة تاع راس الحانوت بصح ممسوحة. قلت لك هذا الراس الحانوت خاص بالحريره، ينباع كيما هكا. شوفي روعه روعه روعه. ندير كلشي هنا. قلت لك جبت blender، ها voilà هذه العقدة نوجدها. ندير الثوم هنايا، les épices، الكروية وراس الحانوت، وهذا قزبر. هذه العقدة تاع الحريره كيما هكا. وهادوك زوج مغارف تاع الخل هماله، اللي تبغي دير الليم دير، بصح انا درتها بالخل جاتني روعه خير من الليم. c'est vrai الليم تاني مليح. وهنايا 3 مغارف تاع مايزينا، ها هو. قلت لك باش تكون صحية وتكون ثاني مغذيه كيما هاك. اللي ما راش باغي مايزينا، ما راش باغي هادو حبوب الكينوا، ما يديرش كيما هكا، ما يديرش كاع، يدير غير فرينه. انا شا غادي ندير؟ ندير هنا الماء، ها voilà كيما هاك، شوفي الماء بارد كيما هكا، كمية مليحه. وهادو تاع الحبوب الكينوا ندير لهم الماء ونخليهم هكا يتنقعوا، هما بروحهم دايرين كيما الروز، بصح شواله الفايدة تاعهم كبيرة. كيما هكا نخليهم هكا كي طيب الحريره باش نصفيهم ونديرهم. دروك انا شا غادي ندير؟ غادي نبلع على blender كلشي، غادي نخلطه. عندي شوفي ديك المايزينا، ورق تاع القزبر، الثوم والكرويه وراس الحانوت. قلت لك راس الحانوت هاد مغرفه كبيرة تعمريها وتمسحيها وديريها هنايا، والكروية ديري نص مغرفه. هذه هي كاع كيما هكا. وحبوب الكينوا هما راني دايرتهم في الماء يتنقعوا قد ما طيب لي الحريره. دوك كي طيب الحريره غادي تشوفي نصفيها، ودوك البصل نكرفزهم كاع كلشي. وكي نبغي نديرها فوق النار، كي تبدا تغلي ندير هاد حبوب الكينوا واحد 2 دقائق، ومن بعد ندير هاد الخليط ثاني زيد 2 دقائق ونضيف لها، وغادي تشوفوا. ديك الحريره درتها فوق النار عندك، نخليها تطبخ كيما هكا واحد 2 دقائق. كي تطبخ 2 دقائق هذا الماء يكون حما، نزيدها لها ونبلع عليها. قلت لك ربع ساعه، ربع ساعة تكون واجدة هاد الحريره. هذه هي. انا دروك قبل ما الاخر نوريكم ها القناة تاعي، راني دايرتها في اليوتيوب وفي الفيسبوك. اللي قالوا لي ماكش باغية تورينا كاع الوصفات، ماشي مانيش باغية ندير لكم les vidéos، ولا الوقت ما راهش يسمح لي باش ندير هاد les vidéos. هيا دروك مين راكم باغيينها بزاف راني درتها لكم. ساعه، قلت لكم ساعة على ساعة ندير نقيسكم واحد فيديو كيما هاك. كاع اللي راكم باغيينها غادي نديرها لكم انايا. هذه هي، ما تقولوا بلي ماني باغية نمد لكم ما والو، راني قلت لكم. هيا ساعة دوك كي غادي طيب الحريره، قلت لكم غير ربع ساعه، ونزيد لها هذيك العقدة اللي شفتوني خلطتها. هذه هي، اذا قلت لك غير 15 دقيقه. هاي لا فرغتها هنايا، شتيها؟ هاي كاع كيما راه. انا شا ندير؟ قلعت داك العود تاع القرفه ونزيد نقلع هاد الربطه اللي درتها تاع القزبر، هاي كاع كيما راه بيها برد، نديرها هنايا. بصح هادوك زوج حبات تاع التمر اللي درتهم بالعلفه لا، كاع نكرفس كلشي عندي. شوفي كي تبلعي كوكوطه كلشي يطيب. ها شتي ما فيها لا خضرة لا والو، كيما هاك ديري بصل طوماطيش يلا وتخرج لك حريره روعه روعه روعه. انا هادي في رمضان كي تبقى الساعة التالية للاذان نديرها à la dernière minute، ما نطيبهاش كاع في الصباح. انايا كيما هاك دركا راه كرفست كلشي، ندير شوية الماء كيما هاك هاك، غير شوية هكا شوية باش الاخر تاعها كاع يهود، كي بصل كي طوماطيش كلشي كيما هاك. شوفي كي تجي كيما هاك. دروك انا غادي نديرها فوق النار، درتها فوق النار غلات. نجيب هذيك الحبوب كينوا كيما درت لهم الماء نديرها كاع كيما راهي كيما هكا عندك، ديرها كاع. قلت لك تغلي واحد 2 دقائق باش عاد ندير هذيك العقدة الاخرى. غلات هذيك الحبوب الكينوا 2 دقائق، نجيب داك الخليط اللي قلت لك راني دايرة فيه القزبر ولا كمشه تاع قزبر ورق وثلاث مغارف كبار تاع مايزينا، المغرفه صغيرة تاع كروية ومغرفه كبيرة تاع راس الحانوت، قلت لك خاص بالحريره وممسوح، والثوم، نديرهم كاع هنايا عندك، والماء بارد كيما هكا. شتي عندك، شوفي غير كي ديريها ça y est غادي تبدا تتقال. شوفي شوفي كي تولي تتقال، نزيد لها تاني 2 دقائق ونضيف لها ونخليها au moins 10 دقائق ترتاح باش عاد نقدمها لهم ياكلوها. ماشي غاية هكا بالمايزينا خام الفارينه السم القاتل. قلت لك انا هاد الحريره كي تبقى ساعة في رمضان، كي ندير في رمضان نديرها à la dernière minute ناكلها، ما كانش صحية وبنينه بنينه بزاف. اللي درت حب الكينوا قلت لك 2 دقائق، ومن بعد زدت داك الخليط ها درته هنايا ثاني زدت له 2 دقائق. ها voilà دروك شوفي شوفي كي غلات عندك، ها كيما هاك. دوك انا شنو غادي ندير؟ غادي نضيف عليها ونبلع ونخليها قلت لك 10 حتى 15 دقيقة باش ترتاح. الحريره تاع الحبوب الكينوا مع المايزينا يعني بعد اللي طابت عندك، شوفي كي تجي. شوفي هادي ت conserve تقعد بزاف فريجيدير ما يصيرها والو، تحسبي تمتم طيبتيها، ماشي كيما تاع الفرينه. فرينه يلقنا غير في نهارها نديروها نطيبوها وناكلوها، ما يلقش تستهلك تاع الفرينة واعرة بزاف. هاي شوف شوفيها عندك كي تبقى، شفتيها؟ شوفي مادام تقعد قلت لك تطلق البنه. هاي انا شنو ندير كيما هكا، نخليها تبرد نديرها في الجدار، هيا كون عاد نجبد ياكلوا. شتيها؟ هاي انا ديك الحريره تاع الحبوب كينوا اللي كليتوها عجبتكم بزاف بزاف وما ضرتكمش، surtout هذه مليحة للامعاء. هذه هي هذه الحريره قلت لك في بلاصة تاع حبوب الكينوا والمايزينا قلعيهم ديري فرينه، لا هي باغية فرينه بصح تستهلك في نهارها، ما ديريهاش في الجدار. هذيك هي. ولا شا ديري المرقه اللي طيبتيها تاع الحريره ديريها هي قد اللي تاكلي، حق زعما اللي تاكلي ديري لها تخرجي وديري لها شوية فرينه كيما كي باغياتها. هذه هي. دروك هاي للقاعدة، هاي للقاعدة تلقوا اللي راكو حابين، surtout في اليوتيوب. فيسبوك راني ندير غير les photos، بصح في اليوتيوب راني ندير les vidéos. ها دروك غادي نولي ندير لكم les vidéos ساعة على ساعة. شفتوا البنادم ماش عنده حتى الوقت. هذه هي، وتاكلوها بالصحة هاد الحريره تاع حبوب الكينوا والمايزينا.